فاش كتبغي تكري دار؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. واش انت هو السمسار؟ ياك ما بغيتي تشري شي دار؟ بغيت نكري. بغيتي الدار كبيرة ولا صغيرة؟ غير دار صغيره. انا غادي نديك تشوف واحد الدار كبيرة ولكن بثمن ديال دار صغيره. عمري نسالك هذا الخير. نوض يلا نمشيو. يلا. كيف جاتك الدار؟ كبيرة تبارك الله، ولكن قول لي الثمن شحال؟ غير 1000 درهم. دار كبيرة وزوينه ومفرشه وب 1000 درهم. الفراش كله كاين. شنو هادشي؟ لا والو والو. ها هو الصوت رجع. واقيلا غير حيت راك عيان بالصفر داكشي علاش كتسمع هاد الاصوات. يمكن عندك الصح. يلا ولدي انا مشيت. واخا شكرا السي بوشعيب. الله على تدويشه. بالصحة والراحه. ناري جن. ومالك مخلوع؟ وعادي راه شفت جن. وراه حنا الجنون اللي خاصنا نتخلعوا منكم البشر. انت اش كدير هنا؟ راه انا اللي خاصني نسولك هذا السؤال. ولكن السمسار قال لي الدار خاوية. هذاك السمسار حسابه معايا هو الاخر. داكشي علاش كرا لي بثمن قليل. كاع بنادم اللي كيشوفني كيهرب، شفتك انت كاع ما هربتي. والله ما عرفت منين جاتني هاد الشجاعة. شنو سميتك؟ سميتي عثمان وانت؟ انا عيطون. شحال في عمرك؟ 25 عام. انا عندي 25 قرن. واقيلا انا وياك غادي نوليو صحاب. هذاك الشيء اللي بان ليا. داكشي علاش غادي نخليك تسكن معايا. الله يحفظك. سك سك.